السلام عليكم، أهلا بيكم في قناة براندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير. في الفيديو ده هنعمل مع بعض بونشو مثلث بغرزة جميلة جدا. الغرزة دي مميزة في انها بتكون واخدة شكل مجسم، وكمان بتكون تكرار لسطرين. الغرزة بتكون سهلة جدا ومناسبة ان احنا نعملها بأي نوع خيط احنا حابين نستخدمه، سواء رفيع او سميك او ملون او سادة. البونشو ده هنقدر نعمله لأي مقاس احنا حابين نعمله، هيكون مناسب للأطفال وكمان الكبار. بالنسبة للخيط اللي أنا هستخدمه، فهستخدم خيط إليزا لانا جولد. الخيط ده بتكون فيه نسبة صوف 49%، فبيديني البونشو بيدفي جدا لأنه فيه نسبة صوف عالية. ومقاس الإبرة اللي أنا هستخدمه مع الخيط ده هيكون 6 مليمتر، وزي ما قلت لكم تقدروا تستخدموا أي نوع خيط انتوا حابين تستخدموه ومعاه مقاس الإبرة المناسب للخيط. قبل ما نبدأ بس هفكركم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان تشوفوا كل فيديوهات القناة، وما تنسوش تدعموني بأنكم تعملوا لايك وكومنت على الفيديو ده، علشان في ناس كتير دايما بتسألني على درجة اللون اللي أنا بستخدمه. فدرجة اللون اللي معايا 645 خيط إليزا لانا جولد. أول حاجة طبعا هنعملها هي عقدة البداية. بعد كده هنشتغل عدد من السلاسل يقبل القسمة على 8 ويكون مناسب مع محيط الراس للمقاس اللي احنا بنعمله. بالنسبة للمقاس اللي أنا عملته فبيكون مقاس مناسب للكبار، واشتغلت فيه 80 سلسلة وهشتغل بنفس الخطوات: 1 2 3 4 5. وكده أنا اشتغلت ال80 سلسلة. هلف السلسلة كلها على الاتجاه الصحيح بالشكل ده. ببتدي ان انا اظبطها كده زي ما انتوا شايفين معايا بالشكل ده، علشان لما اقفل السلاسل كلها تكون مظبوطة. بعد كده هلفها بالشكل ده، وهروح هنا على اول سلسلة اشتغلتها وهدخل فيها بالإبرة بالشكل ده، شايفين؟ بعد كده هشتغل غرزة المنزلقة. بسحب الخيط من الحلقة دي، بعد كده بسحب الخيط من الحلقة دي، وكده أنا اشتغلت غرزة المنزلقة وقفلت السلسلة كلها. علشان كده بقول لكم لازم اتجاه السلسلة كله يكون في الاتجاه الصحيح، ومقاس السلسلة يكون مقاس مناسب مع محيط الراس اللي احنا بنعمله البونشو. بعد كده هنشتغل سلسلة واحدة ارتفاع، وهروح على السلسلة بعد السلسلة اللي احنا قفلنا فيها بغرزة المنزلقة وهشتغل فيها غرزة الحشو. هدخل في السلسلة بالشكل ده، بعد كده بسحب الخيط، بيكون معايا حلقتين على الإبرة، بسحب الحلقتين مع بعض ودي كده غرزة الحشو. هكمل بنفس الخطوات وهشتغل في كل سلسلة بتقابلني غرزة حشو، وفي النهاية بيكون عدد الغرز للحشو اللي معايا نفس عدد السلاسل اللي أنا بدأت بيه. وكده أنا وصلت لنهاية السطر رقم 1، ودي كده آخر غرزة معايا، الغرزة رقم 80. بعد كده هروح على أول غرزة اشتغلتها وهقفل فيها بغرزة المنزلقة. هدخل في الغرزة بالشكل ده، بعد كده هسحب الخيط، بعد كده هسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة، وده كده بيكون شكل السطر رقم 1. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 2. هرتفع ب2 سلسلة، 1 2، وفي نفس المكان هشتغل 4 غرزة عمود بلفة. بلف الخيط على الإبرة، بعد كده بدخل في نفس الغرزة، بسحب الخيط، بيكون معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب كل حلقتين مع بعض بالشكل ده، وده كده العمود رقم 1. وهرجع تاني لنفس الغرزة أشتغل العمود رقم 2، وفي نفس الغرزة العمود رقم 3، وفي نفس الغرزة العمود رقم 4. بعد كده هسيب 3 غرزة، 1 2 3، وهروح على رقم 4 أشتغل فيها 4 غرزة عمود بلفة، 1 2
3 4. وهبتدي إن أنا أكرر بنفس الخطوات دي لحد آخر السطر. هسيب 1 2 3 وهروح على رقم 4 أشتغل فيها 4 غرزة عمود بلفة، وهكرر بنفس الخطوات دي لحد آخر السطر. كررت بنفس الخطوات لحد لما وصلت لنهاية السطر رقم 2، وبيتبقى معايا 1 2 3 3 غرز مش بنشتغل فيهم. بعد كده هنروح على أول غرزة عمود وهنقفل بغرزة المنزلقة بالشكل ده. بعد كده هجيب 2 علامة للغرز. أول علامة بحطها في آخر مسافة معايا عند الإبرة بالشكل ده. المكان ده هيكون فيه تزايد، وعلى الجنب التاني بشتغل تزايد، فبستخدم علامة تانية. بنعد المسافات 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهحط هنا العلامة، ولازم العلامتين قصاد بعض يكونوا على المنتصف بالظبط على الجنبين. لو عديت المسافات اللي هنا هلاقيهم نفس عدد المسافات اللي هنا. هنبدأ في السطر رقم 3. هشتغل 2 سلسلة ارتفاع، بعد كده هشتغل غرزة البريد الأمامي في أول عمود بلفة هنا. بلف الخيط على الإبرة، بعد كده بدخل في العمود، بخلي العمود على الإبرة بالشكل ده، بسحب الخيط، بعد كده بسحب كل حلقتين مع بعض. بعد كده هروح على النص. شايفين هنا ده كده أول عمود اللي أنا اشتغلت فيه عمود بريد أمامي، بعد كده ده هنا تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود. في النص هنا بين تاني عمود وتالت عمود هشتغل 3 عمود بلفة. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في المسافة بين الاتنين عمود وبشتغل 1 2 3. بعد كده هشتغل 2 سلسلة 1 2. هرجع تاني لنفس المسافة وهشتغل فيها 3 عمود بلفة 1 2 3 بالشكل ده. شايفين؟ بعد كده هنا هشتغل في آخر عمود معايا عمود بريد أمامي. بلف الخيط على الإبرة وبخلي العمود على الإبرة بالشكل ده، بعد كده بسحب الخيط وبشتغل كل حلقتين مع بعض بالشكل ده. هنبتدي إن احنا نكرر نفس الخطوات دي على كل الغرز. بلف الخيط على الإبرة وبشتغل غرزة البريد الأمامي، بعد كده هنا بروح في النص بين العمود التاني والعمود التالت وبشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3. بعد كده 2 سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3. وآخر عمود هشتغل فيه عمود بريد أمامي بالشكل ده. هكرر على كل الغرز لحد لما أوصل للغرزة أو مجموعة الغرز اللي قبل العلامة. وكده أنا وصلت لمكان العلامة، ودي آخر مجموعة من الغرز اشتغلتها بنفس الخطوات. هنا كده بوصل للمسافة اللي فيها العلامة، بشيل العلامة علشان مكان العلامة هنشتغل التزايد. التزايد هيكون 3 غرزة عمود بلفة 1 2 3. بعد كده 2 سلسلة 1 2، وفي نفس المكان هنرجع وهنشتغل 3 عمود بلفة 1 2 3.
في المكان ده هرجع تاني احط العلامة علشان ده هيكون ثابت معانا في كل سطر هنشتغل فيه التزايد. بعد كده هكمل شغلي بنفس الخطوات. هنشتغل هنا غرزة العمود البريد الأمامي، بعد كده هنا في النص بين العمود التاني والعمود التالت هنشتغل 3 عمود بلفة، 1 2، وهكرر بنفس الخطوات لحد لما بنوصل لآخر السطر وبنوصل للعلامة رقم 2 وبنشتغل فيها التزايد بنفس الخطوات بالظبط. وكده أنا وصلت لنهاية السطر رقم 3، ودي كده العلامة رقم 2 هشيلها وهشتغل مكانها التزايد. التزايد بيكون 3 عمود بلفة، 1 2 3، 2 سلسلة، 1 2، برجع تاني لنفس المكان وبشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3، وهنا هحط مكان العلامة. بعد كده هنقفل بغرزة المنزلقة في أول غرزة اشتغلتها في السطر، ودي بتكون غرزة البريد الأمامي. بقفل بغرزة المنزلقة، ودي كده أول غرزة منزلقة، 1. بعد كده هشتغل في العمود اللي بعده غرزة منزلقة، 2. بعد كده العمود اللي بعده غرزة منزلقة، 3. العمود اللي بعده غرزة منزلقة، ودي كده رقم 4، وبنوصل هنا للمسافة دي وبشتغل 5 غرزة المنزلقة، وهنا هبدأ السطر رقم 4 في المسافة دي. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 4 وهنشتغل ارتفاع 2 سلسلة، 1 2، وفي نفس المكان هنا هشتغل 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. بعد كده هروح على المسافة دي وهشتغل فيها 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. وهنبتدي ان احنا نكرر بنفس الخطوات. هنشتغل في المسافات اللي بتكون من غرزة السلسلة، 2 سلسلة، شايفين المسافة دي، بعد كده المسافة دي، بعد كده المسافة دي، وهنبتدي ان احنا نكرر في كل مسافة بتقابلنا هنشتغل 4 عمود بلفة لحد لما بنوصل لمكان العلامة وبنشتغل التزايد. وصلت لمكان العلامة هشيل العلامة وهنشتغل مكانها تزايد. التزايد هيكون في نفس المسافة دي، 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. بعد كده هنشتغل 2 سلسلة، 1 2، وهرجع تاني لنفس المكان أشتغل 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. وبكرر بنفس الخطوات دي، لكن هنا هرجع تاني أحط العلامة علشان منساش مكان التزايد، وهكرر بنفس الخطوات دي في كل مسافة بتقابلني هنشتغل 4 عمود بلفة لحد لما بنوصل لمكان العلامة رقم 2، وهنا بشتغل التزايد بنفس الخطوات اللي أنا اشتغلتها. قربت على نهاية السطر رقم 4، ودي هنا مكان العلامة رقم 2، هشتغل مكانها تزايد 4 عمود بلفة، 1 2 3 4. بعد كده 2 سلسلة، 1 2، في نفس المكان تاني هرجع أشتغل 4 عمود بلفة، 1
2 3 4. في المسافة دي هرجع احط علامة الغرز علشان ده هيكون مكان التزايد في كل سطر. بعد كده هروح على اول عمود معايا وهشتغل فيه غرزة المنزلقة بنفس الخطوات زي السطر رقم 3. هنشتغل السطر رقم 5. هنرتفع ب2 سلسلة. في اول عمود هنشتغل عمود بريد امامي، وبين العمود رقم 2 والعمود رقم 3 هنشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3 2 سلسلة. 1 2 وهرجع تاني لنفس المكان اشتغل 3 عمود بلفة كمان. 1 2 3 واخر عمود هنشتغل فيه بريد امامي. ودي كده شكل الغرزة واللي بيدي شكل المجسم للغرزة. هنبدأ ان احنا نكرر نفس الشغل اللي احنا اشتغلناه على الغرزة دي على كل الغرز اللي بتقابلني لحد لما بنوصل للغرزة اللي فيها التزايد. الغرزة اللي فيها التزايد هنشتغل ازاي؟ بنفس الخطوات بالظبط. الغرزة الاولى هنشتغل فيها بريد امامي، وبين الغرزة التانية والغرزة التالتة هنشتغل 3 عمود بلفة. 2 سلسلة. 3 عمود بلفة. وفي آخر عمود هنشتغل البريد الأمامي، وفي مكان العلامة هنشتغل 3 عمود بلفة. 2 سلسلة. 3 عمود بلفة في نفس المكان، وهرجع على نفس المجموعة من الغرز دي أشتغل بنفس الخطوات. العمود الأول هنشتغل فيه عمود بريد أمامي، وبين العمود التاني والعمود التالت هنشتغل 3 عمود بلفة. 2 سلسلة. 3 عمود بلفة في نفس المكان، وفي آخر عمود هنشتغل عمود بريد أمامي. وهنكرر شغلنا بنفس الخطوات دي زي ما انتوا شايفين معايا كده. اشتغلنا تكرار لسطرين. هنبتدي ان احنا نكرر نفس الخطوات بالظبط، تكرار للسطر رقم 4 والسطر رقم 5 لحد لما بنوصل لمقاس البونشو اللي احنا عايزين نعمله، سواء احنا بنستخدم فتلة رفيعة او فتلة سميكة وبنشتغل لمقاس كبير او لمقاس صغير. بكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تدعموني بانكم تعملوا لايك وشير للفيديو ده، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، وتكتبوا لي في الكومنتات رأيكم في الغرزة دي. والسلام عليكم ورحمة الله.